اليوم ما رح نطبخ، اليوم رح نحكي عن الفرن. جاهزين؟ هذا الفرن يعني ميزته انه بيحفظ الحرارة لتقريبا 24 او 48 ساعة حسب قديش انتم عاملين له العزل. من جوا الفرن ببلش بالحجر الاحمر، وفي عنا كمان من بعد الحجر في عنا طبقة عازلة، وبرجع طبقة بس للشكل. هيدي بس انه بطون عشان نعطيه شكل وندهنه لون ابيض. قبل ما نبلش بهيك مشروع، من الافضل دايما نرسم الشكل على الكمبيوتر باستخدام برنامج مثل سكتش اب. هيدا البرنامج بيعطيكم الادوات اللازمه لتخططوا هيك مشروع وتشوفوا بعدين كيف ممكن النتيجه النهائيه تطلع. والاهم من هيك انه بنقدر نعرف القياسات النهائيه يلي بتساعدنا نشتري الكميه المطلوبه من المواد اللازمه، وكمان بتساعد بعدين بعمليه البناء لما بدنا نقص المواد ونركبها. هلا لنعمر الفرن نحن بحاجه لحوالي 100 حبه طوب او حجر حراري. رح نخلي 10 حبات كاملين والباقي بدنا نقسمهم بالنص. وبدنا كمان حجر حراري للأرضية حوالي 25 حبة. كل ما كان الحجر أسمك كل ما كان أحسن. وبدنا عازل للفرن، وأفضل نوع لهيك أفران هو عازل السيراميك. هذا بينباع رول كامل، بس نحن بس بدنا حوالي 4 أمتار. وبالآخر بدنا هيدي الأداة. هاي أنا عملتها من قصة الحديد ودولاب كرسي مكسور يلي بيبرم. هيدي الأداة بتساعدنا نحط كل بلوك بالمحل المظبوط عشان تطلع معنا القبة دائرية 100%. قبل ما نبلش بالفرن لازم نحضر القاعدة يلي راح نحط الفرن عليها. بما انه الفرن راح يكون تقيل، هيدي القاعدة لازم تكون قوية وبتحمل هيك وزن. اسرع وارخص طريقة لقيتها هي انه نستعمل عواميد حديد بينقصوا بسهولة بمقص الحديد على قياس يلي بدنا اياه. بما انه هيدي العواميد مش سميكة، اضطريت زيد العدد بالقسم مطرح ما راح ينحط الفرن. نرجع منغطيهم بالواح اسمنت جاهزة مش سميكة كمان، وقصتهم سهلة كمان. بيتمعجنوا وبيندهنوا اللون يلي بدنا اياه. من بعد ما نجهز القاعدة رح نحضر بلاطة من الاسمنت المخلوط مع البيرلايت ومصفح بالحديد عشان ما تنكسر وتكون طبقة عازلة. نرجع منصف الحجر الحراري تبع الأرضية بهالشكل كرمال إذا دخلنا البيتزا ما تعلق بحفة الحجر إذا ما كانوا مرصوصين بنفس المستوى. هيك لما تدخلوا البيتزا الحفة تبع الرافعة ما بتكون موازية لحفة الحجر وما بتعلق. بس نصف حجر الأرضية ونتأكد إنه المساحة المطلوبة للفرن صارت جاهزة، منعبي باقي المساحة على البلاطة بالإسمنت ومنرصها لتصير بنفس المستوى. بهيك فرن رح نخلط مقدار ونص رمل مع مقدار إسمنت ومقدار مسحوق الجير ومقدار مسحوق الطين. نخلطهم منيح مع بعض وبنرجع منزيد مي شوي شوي وبنخلط ليصير عندنا القوام المطلوب. ما بدنا نكتر مي عشان ما يصير المزيج كتير سائل. أهم شيء إنه المي ينزاد بالتدريج ونخلط منيح. من بعد كل مرة منزيد مي منحطهم بدلو ومننتقل لجهة الفرن. رح نرسم دائرة على الأرضية عشان نحدد حدود الفرن ونعلم على مركز الدائرة لنثبت الأداة يلي حكيت عنها بأول الفيديو. رح نثبت أول صف طوب على حدود الدائرة بخليط الإسمنت يلي حضرناه. بالنسبة لفتحة الفرن أنا عملتها بعرض 40 سنتي، ولنقدر نثبت الصف العلوي قصيت قطعة خشب على الشكل يلي بدنا إياه وثبته على فتحة الفرن. هيك بنقدر نصف الطوب على الجنب ومن فوق من دون ما يوقعوا. وإذا بتلاحظوا قصيت آخر قطعة طوب من فوق عن الجنب عشان نسند عليها صف الطوب يلي راح يشكل القنطرة. بس نخلص فتحة الباب بنعبي الفراغات بخليط الإسمنت يلي حضرناه من قبل وبنتركه لينشف بالكامل، يعني تقريبا لتاني يوم قبل ما نكمل شغل. بالنسبة لارتفاع الفتحة لازم تكون تقريبا مش أكتر من 60% من ارتفاع القبة. يعني إذا ارتفاع الفرن 40 سنتي الفتحة لازم تكون ارتفاعها 24 سنتي. رح نكمل تثبيت الطوب صف ورا صف، ولاحظوا هون قديش بتساعد الأداة يلي جهزناها بتثبيت الحجر بالمكان المظبوط ليطلع عنا نصف دائرة. هيك المسافة من مركز الدائرة لكل حجر بتكون ثابتة وما بتتغير. الفايدة الثانية لهالأداة هي إنه بتساعد بتثبيت الحجر لبين ما كنا كبسناه على الإسمنت. صف ورا صف منكمل تثبيت الطوب، وبدنا ننتبه كل ما طلعنا درجة كل ما صار في إمكانية إنه الطوب يوقع إذا ما كان ثابت مزبوط. جربوا ما يكون الإسمنت كتير رخو بهالمرحلة عشان الطوب يثبت بسرعة وما يوقع. بس نوصل لمرحلة ما يقدر الطوب يثبت لحاله، فينا نستخدم بالون اليوغا وننفخه جوا الفرن لحتى يساعد بحمل الطوب. منقص الطوب بشكل مثلثات ومنعبي الفراغ بالإسمنت ومنثبت الطوب من كل الجهات. بآخر مرحلة
إذا بقي في فراغ من فوق بنعبي اسمنت وقطع صغيرة من الطوب لنسكر كل الفراغات. من بعد ما نخلص القبة وفتحة الباب بدنا نجهز المدخل وفتحة الدخون. مثل ما خبرتكم بأول الفيديو بدنا 10 حبات طوب كاملين رح نستخدمهم للمدخل، وكمان بدنا قاعدة خشب مثل يلي استعملناها لباب الفرن بس هالمرة أكبر بسنتيمتر واحد عشان يكون في حفة يركز عليها الباب تبع الفرن. بنثبت قاعدة الخشب بالمحل المضبوط وبنرص الطوب على جنب القاعدة مع شوية اسمنت، وتأكدوا انه ترصوها منيح. كمان تأكدوا دايما انه كل قطعة طوب تكون جالسة من كل الميلات. فيكن تستعملوا المسطرة لتشوفوا اذا الطوب مايل وعلى اساسها بتجلسوها اذا كان بدها تجليس. كملوا بنفس الطريقة لتخلصوا 4 حبات طوب من كل ميلة. وكمان هون لاحظوا انه حبة الطوب الرابعة مقصوصة عن الجنب عشان تسند الطوب يلي رح يركب على القنطرة. للقنطرة رح نحط من كل ميلة حبة طوب كاملة ونثبتها مزبوط، من بعدها رح نكمل بطوب مقصوص بالنص عشان نترك فتحة للدخون مطرح ما رح يثبت. وهون ضروري نخلي الفتحة كبيرة عشان تسحب كل الدخنة اللي رح تطلع من الفرن، هيك بصير الدخون يسحب كل الدخنة بسهولة. الدخون ممكن ينشرى جاهز أو إذا بدكم ممكن تعملوه بنفسكم. أنا جبت ألواح حديد سماكة 2 ملي وقصيت قطعة مستطيلة ولفيتها لتصير على شكل انبوب، وركبت لها غطا من فوق عشان ما يدخل مي إذا شتت. هيدا الدخون رح يركب فوق الفتحة يلي عملناها على الباب. أنا عملت له قاعدة من نفس الحديد وثبتها ببراغي بالطوب. من بعد ما يثبت الدخون رح نصب اسمنت فوق القاعدة تبع الدخون ونعمل لها شكل يكون مقبول وندهنه لون أسود أو أي لون بتفضلوا. هلأ بيجي دور العازل، وهيدا من أهم عوامل نجاح هيك فرن. إذا العازل ما كان نوعية جيدة الفرن ما رح يحافظ على الحرارة لمدة طويلة. منحط عازل السيراميك من الجنب اليمين للجنب الشمال ومنقص من فوق عشان نقدر نطويه على بعضه. الطبقات يلي فوق بعضها منقصها ومنشيلها. جربوا قد ما فيكن بس تقصوا من العازل انه ما تخلوا فراغات. نعمل نفس الموضوع من تاني ميلة ليغطي العازل كل الجوانب من دون ما يكون في طبقات فوق بعضها. هلأ منغطي الجنب الفوقاني بنفس الطريقة منعبي كل الفراغات ليتغطى الفرن بالكامل. لنثبت العازل رح استعمل شريط حديد رفيع واربط من ميلة ولف للميلة التانية. ضل اربط ولف ليصير العازل ثابت ومشدود على الفرن. إذا ما بيثبت العازل ما رح نقدر نغطيه بطبقة من الإسمنت. آخر طبقة رح نحطها فوق العازل هي عبارة عن طبقة تجميلية لا أكتر ولا أقل. أنا رح أخلط إسمنت مع بيرلايت عشان تكون خفيفة وبنفس الوقت عازلة بوجود البيرلايت. ممكن تدهنوا الفرن أي لون بدكن إياه من بعد ما أكيد يتمعجن ويتنعم. وهيك صرتوا تعرفوا كيف تبنوا فرن عندكم بالبيت. إذا حبيتوا الفيديو اكبسوا زر الإعجاب واشتركوا إذا بعد ما اشتركتوا. أنا بشوفكم إن شاء الله الأسبوع الجاي بفيديو جديد. باي باي.